السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي وجيه العسكري. أهلا بيكم مع درس جديد من دروس تعلم الإكسل فيجوال بيزك. النهاردة المفروض ميعادنا مع الجزء الثاني من برنامج تسجيل حضور الموظفين، ولكن في الجزء الأول في أحد التعليقات جاني كومنت حلو قوي، عشان كده بقولك ما تبخلش عليا بالكومنت بتاعك، ما تبخلش عليا باللايك بتاعك عشان أنا بستفيد منك. طب التعليق الحلو اللي جاني كان إيه؟ حد كتب لي قال لي لو سمحت عايزين نسخة عربي من البرنامج ده. كومنت جميل جدا. فكرت مع نفسي هو ليه ما ينفعش البرنامج يشتغل على 2 لغة بحيث ان هو يرضي المستخدم اللي بيشتغل عليه باللغة العربية ويرضي المستخدم اللي بيشتغل عليه باللغة الإنجليزية، بدل ما نعمل 2 برنامج. البرنامج اللي قدام حضرتك ده هو بتاع الجزء الأول، ولكن أضفنا عليه 2 كوماند بوتوم. الكوماند بوتوم الأول لما تضغط عليه هيحول لك البرنامج للغة العربية. زي ما حضرتك شايف كل الأيقونات الأسامي بتاعتها اتغيرت للغة العربية. طب البوتوم الثاني اللي هو مكتوب عليه انجليش ده لما تضغط عليه هيحول لك كل الأيقونات للغة الإنجليزية. طب محتاج إيه تاني؟ البرنامج بيقلب معاك عربي وبيقلب معاك إنجليزي. طب الناس اللي هتقول لي اصل البرنامج بيبدأ من الشمال، هقول لك واحدة واحدة عليا، تعالى معايا. لو انت عاوز تخلي البرنامج بتاعك يقلب يمين وشمال هقول لك اضغط على الديفلوبر تاب وخش منه على الديزاين مود عشان تحرر الزراير دي وتقدر تكتب فيها اكواد. ادي الزرار اللي المفروض ان هو بيغير لغة البرنامج للغة العربية. اضغط عليه دبل كليك بيفتح لك محرر الاكواد. ادي الكود بتاعه اهو. هنيجي في الاخر هنا وهنكتب كود من سطر واحد بحيث ان احنا نقدر نغير الشيت بتاعنا من اليمين للشمال او من الشمال لليمين. ابليكيشن دوت اكتف شيت دوت ديسبلاي. يعني ايه ديسبلاي؟ يعني عرض، يعني اعرض لي منين لفين. رايت ار اي جي اتش تي تو ليفت بتساوي ترو واضغط انتر. تعالى كده نقفل محرر الاكواد واقفل الديزاين مود، وادي الزرار اللي هو بيغير لي البرنامج من الانجليش للعربي. هضغط عليه كليك واحد فقط شمال، غير لي اتجاه الشيت كله، خلاهولي من اليمين للشمال. طب عايزين نرجعه انجليش، لو انت ضغطت على انجليش دي مش هيرجعهولك، هيغير لك المسميات فقط. طب لازم نعمل ايه؟ لازم نحط كود هنا بحيث ان هو يرجعهولي من الشمال لليمين. هفتح الديزاين مود عشان احرر الزرار وهاجي اعمل دبل كليك على الزرار اللي بيخليه لي البرنامج انجليش. هو الكود اللي انا حطيته فوق في الزرار اللي فوقيه هاخده هنا، اخده كوبي واحطه هنا بيست، بس بدل ترو هخليها ايه؟ فولس. ونيجي نقفل محرر الاكواد ونقفل الديزاين مود. تعالى اضغط على انجليش رجعهولي من الشمال لليمين. تعالى نضغط على عربي. زي ما انت شايف بغير اتجاه الشيت من اليمين للشمال ومن الشمال لليمين. لو انت عاوز تشتغل بالنسخة العربية هتبقى زي ما هو قدامك كده. لو انت عاوز تشتغل بالنسخة الانجليزية هتقلب معاك وتدوس على اضغط على انجليش هتلاقي البرنامج اشتغل معاك من الشمال لليمين. ده كان تحديث بسيط اضفناه للبرنامج بتاعنا. طبعا هتلاقي التفاصيل كلها في رابط التحميل، تقدر تنزل البرنامج وتاخد فكرة عن الاكواد لان الاكواد كبيرة جدا. خلينا بس نرجع نفكر الناس البرنامج بيشتغل ازاي، والمرة دي هشتغل بالنسخة العربي. همسح كل الحضور اللي انا عامله ده وهمسح الاسماء كده. البرنامج فاضي عندي. عندك ايقونة هنا اسمها اضافة، بتضغط عليها بتطلع لك الفورم دي بتقول لك دخل اسم الموظف بتاعك. اوتوماتيك هو اداله كود رقم 1 ومنتظر ان انت تديله الاسم. عاوز تكتب الاسم بالعربي اكتبه، عاوز تكتبه باي لغة تعجبك اكتبه. الكلام ده مش هيفرق كتير في البرنامج. هنقول ان الاسم بتاع الموظف بتاعنا اسمه احمد وهضغط سبميت. راح اوتوماتيك مدخل لي احمد هنا وخد رقم 1 واداني هنا كود جديد 2 بيقول لي لو هتضيف موظف تاني. هنضيف موظف تاني
ونسميه بالعربي محمود، عشان اثبت لك ان البرنامج هيشتغل معاك باكتر من لغه. وهدوس سبميت، اوتوماتيك راح مزود لي محمود هنا، وفوق عندي احمد. كفايه كده. طب الراجل ده حضر يوم واحد واشتغل، هكتبه ايه؟ احنا متفقين حاضر اهو. تعالى بص للخريطه، ده مفتاح الخريطه قدامك اهو. حاضر يبقى هتكتبه حرف البي. محمود حاضر، هقول له حرف البي. طب هو احنا هنقعد نحضر الشهر كله كده؟ هياخد وقت معانا كتير. تعالى كده اسحب الكلام ده عشان ما ناخدش وقت كتير في الفيديو. كده حضرته 31 يوم، ونسحبها لتحت كمان، يبقى انا حضرت الاثنين موظفين. طب الراجل ده بياخد اجازه اسبوعيه. الاجازه الاسبوعيه الرمز بتاعها عندي او. هاجي اقول هنا ان الراجل ده كان اجازه يوم الخميس، كله كده اعمله له ايه؟ او، يعني اجازه اسبوعيه. والراجل ده هنقول ان هو بياخد اجازه اسبوعيه يوم الثلاث. نيجي على يوم الثلاث كده. طبعا الكلام ده انت بتعمله يوم بيوم، لكن انا دلوقتي بعمله في الشهر كله علشان خاطر ما ناخدش وقت كتير في الفيديو. عايزين دلوقتي نستعلم عن موظف تاني. قبل ما تضغط على بحث عشان تستعلم عن اي موظف، لازم تضغط على زرار اسمه المزامنة. ليه؟ عشان يبدأ يجمع الموظف ده حضر كام يوم، اشتغل كام يوم، غاب كام يوم، خد اجازة كام يوم. اضغط عليه كده، هو خلاص بيجمع مع نفسه. تعال خش اعمل سيرش، اضغط على ايقونة بحث. بيقول لك هنا دخل كود الموظف. هقول كود الموظف رقم 1 وهضغط سبميت. قال لي اسمه احمد، اشتغل 27 يوم، خد اجازه 4 ايام. طب عايزين نعمل بحث عن حد تاني، اضغط كلير، مسح لي كل حاجه. خش هنا الكود رقم 2 واضغط سبميت. قال لي اسمه محمود، اشتغل 26 يوم، خد 5 ايام اجازه اسبوعيه في الشهر ده. طب ما تيجي كده ندي محمود ده اي حاجه تاني، وليكن مثلا نديله اجازه سنويه. الاجازه السنويه الرمز بتاعها ايه؟ حرف الفي. تعالى كده هنا واكتب حرف الفي، وهنا حرف الفي، وهنا حرف الفي. وتعالى نديله اجازه مرضيه. اجازه مرضيه حرف الايه؟ السك اهو. اكتب هنا سك واكتب هنا سك. وتعالى نخش نستعلم تاني عن محمود كده. اضغط الكود بتاعه 2 واضغط سبميت. قال لك اشتغل 21 يوم، 5 ايام اجازه اسبوعيه، 3 ايام اجازه سنويه، يومين مرضي. طب لو حابب اطبع التقرير هضغط على برنت. هتلاقي التقرير اتطبع معاك بالشكل ده بكل التفاصيل، التاريخ للاسم بعدد الايام بنوع الاجازه اللي الموظف خدها. نرجع للبرنامج بتاعنا تاني. ادي البرنامج شغال معاك باللغه العربيه، شغال معاك باللغه الانجليزيه. في نهايه الفيديو بفكرك لو ما اشتركتش في القناه الحق اشترك، فعل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. وشكرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. تحياتي وجيه العسكري.